Important، احنا لازم نكونوا كاع واعيين بالمسؤوليه، ومشي هذا الوقت اللي باش واحد يشنف كي ما يلعبش. Normal، c'est humain، bien sûr كاع نحبوا نلعبوا، mais الوضعية ما تسمحش يكونوا اشياء كيما هذه. ماشي question تاع changement la direction ولا بدينا passage à vide وما بديناش التحضيرات كما ينبغي، c'est pour ça انعكست على المقابلات هذوك اللي فاتوا. اما فيما يخص المدرب، كنا متحمسين، هو عطى هذيك اللمسه، زادت حمستنا شوية في المقابلات، وكانت كاين يكون قوي مثل المباراة السابقة امام اتحاد العاصمه. ان شاء الله تكون الاجواء احتفاليه، ونتمناو تكون في روح رياضيه، وان شاء الله تكون عدم اشعال العاب النارية اللي باش يعطونا حافز، parce que نسحقوهم بزاف في المقابلات اللي راهم جايين ان شاء الله. من هما كيكونوا حاضرين يعطونا الدعم هذاك اللي يكونوا يستحقوه اللاعبين. ان شاء الله يكونوا بقوة ونفرحوهم ان شاء الله. L'essentiel رانا درناه، c'est les matchs retard، après les 9 points on a gagné 7 points، c'est logique. بين الروح تاع الفريق بلي هذا الفريق ان شاء الله يبقى في القسم الاول، وعنده تاريخ، عنده جمهور كبير. Le plus important، حنايا باقينا huit finales، لازم ان شاء الله نديرو فيهم كاع les résultats اللي يد في اليد ونخرجوا من منطقة الخطر ان شاء الله. Votre absence un peu ces derniers temps, c'est un choix d'arbitre, de l'entraîneur, pardon, ou alors vous étiez un peu blessé, fatigué? Non، la dernière absence تاعي كانت une petite contracture sur l'ischio-jambier اللي ما خداتش بزاف وقت، 2 3 jours maximum. Après la reprise، l'entraîneur هضرت معاه وعطاني راحة اضافية باش نعاود نسترجع اللياقة البدنية تاعي ونكون حاضر في اللقاءات ان شاء الله. وما يخص في les choix تاع المدرب، حنا رانا كاع عائلة وكاع على بالنا واش راهو يستنى فينا، même si نلعب انا ولا يلعب واحد اخر، le plus important نكونوا كاع واجدين باش نحققوا الاهم في المباريات. Justement, c'est cet esprit.